اليوم كان اخر يوم من ايام الجهوي، فهكاك علاش الا كنتي ساليتي الجهوي، سواء دوزتي مزيان ولا ماشي مزيان، فضروري تكمل هذا الفيديو من الاول حتى الاخر، حيت هاد الهضرة اللي غادي نقول لك كنت كنتمنى كون كان شي واحد قال لي من مورا الجهوي، حيت هاد الفترة ديال مورا الجهوي راه غادي تنفعك من هنا حتى الباك، خصوصا في هاد الهضرة اللي غادي نقول لك. فهكاك علاش تسمع الفيديو من الاول حتى الاخر. ولكن قبل ما تنساش تخلي معاك واحد like، واحد subscribe، فعل الجرس باش يوصلك كل جديد، وما تنساش تخلي لي شي comment تقول لي هيثم المحتوى اللي باغي من مورا هاد الجهوي، وشنو الافكار اللي كتبغي يكون كنتي انت صانع محتوى، اين محتوى غادي دير، وشنو تبغي في الفيديوهات الجايين. فيلا بلا ما نطولوا، يلا ندوزو للفيديو. دابا انت ولا انت دوزتي الجهوي، سواء دوزتي مزيان ولا ماشي مزيان، فراه خصك دير واحد الحاجة مهمة واللي هي ما تبقاش تفكر في الجهوي بزاف. ايه، هاد الهضرة فيها الجهوي من مورا الجهوي، ولكن ما خصكش تفكر دابا في الجهوي، خصك تفكر شي حاجة اللي من مورا الجهوي. فهكاك علاش سواء كنتي دوزتي مزيان ولا ماشي مزيان، ما تبقاش تفكر في الجهوي. بشحال النصيحة قلت لكم قبل من هذا الفيديو اللي هي باش دوزوا الامتحان، واش تفكروا في الجهوي، واش هذا الامتحان داز خايب ولا مزيان، تبقاوش تفكروا في الاجابة واش هذا صحيحه ولا هذا غلطه، فراه داكشي ما كاينش. دابا انت عمرتي الورقة وان شاء الله ربي هو اللي عارف شحال غادي تجيب. يمكن لك هذاك السؤال اللي كتظن بلي راه غادي يكون غلط راه هو اللي يكون صحيح ويطلع لك النقطه، فالله اعلم. فهكاك علاش بلا ما تبقى تفكر دابا في النقطة وشحال نجيب وهادي وهادي، دابا غينسى عليك دابا داكشي. دابا الجهوي داز وان شاء الله تجيب شي نقطة واعرة. ثاني حاجة واللي هي حاول تبدا تشد la base. مثلا الا كنتي انت ما عندكش la base بزاف في الرياضيات، ال physique، فشد فيهم la base، حيت la base ديال الثالثة اعدادي هو اللي كيتبنى عليه ديال ال cinquième ولا bac وال bac. فهكاك علاش حاول تبدا تشد la base، حاول تشوف القواعد اللي عندك في الرياضيات، القواعد اللي عندك في ال physique، حاول تبدا تكتبهم، حاول تبدا تحفظهم، حاول تبدا تطبقهم، ولكن ماشي دابا. دابا تتبع معايا الفيديو، من بعد غادا نعطيك الفترة اللي خصك تبدا تتعلم فيها هادشي كامل. اول حاجة واللي هي دابا تاخذ واحد الفترة ديال الراحه، سيمانه، سير خرج فيها، تجول فيها، سير للبحر، دابا راه كاينه الحرارة وداك الشيء، المهم عيش الاجواء، نفع عليك الجهوي. ولكن مع يبدا العام ديال ال cinquième حاول تبدا تشد la base وحاول تبدا تتبع مع الاساتذه، حيت العام الجاي ماشي ساهل كيف ما كيقولوا. من بعد غادي ندير لكم التجربة ديالي مع ال cinquième وشنو استفدت من ال cinquième باش نتوما تستافدوا منه. فهكاك علاش حاول دابا تعيش دابا الطقوس، الاجواء، راك عارف، سير خرج، داكشي اللي كنتي حارم راسك منه قبل الجهوي سير دابا ديرو، ما تخاف ما والو، سير لعب، نشاط، تفرج اليوتيوب اللي بغيتي، تفرج في اللي بغيتي، فرا دابا سال الجهوي من ديك المعاناة وداك الشيء كامل. ثاني حاجة واخر حاجة واللي هي من بعد ما تشد النقطة ديالك خصك تبدا تفكر واحد الحاجة واللي هي التوجيه. دابا يمكن لك تكون دابا انت درتي التوجيه مثلا قبل الجهوي، ولكن راه من ورا ال cinquième في الاواخر ديال العام ال cinquième يمكن لك تعاود تختار التوجيه، فراه خصك تعرف اين توجيه تختار. ولكن الا كان عندك شي مشكل بالنسبة للتوجيه فراه تسنى الفيديو من الاول حتى الاخر، وغادي نوريك الفيديو اللي تفرج فيه باش نوريك كيفاش تاخذ التوجيه المناسب، سواء كانت عندك مع الرياضيات، ال physique، الادب. المهم هذا الفيديو غادي يوريك كلشي، واللي هو الفيديو ديالي واللي هو كيفاش انا اختاريت التوجيه وشنو القصة ديالي مع التوجيه. فهكاك علاش نخليها لكم دابا، اللي بغى يمشي يتفرج فيها يتفرج فيها. وهاد اللقطة هذه مهمة لكم واللي هي الله يسهل على اي واحد، ولكن اللي ما تنساش خلي معاك واحد like، حتى subscribe، فعل الجرس حنا نطوروا من هذا ال content الاخوان، وفعل الجرس حيت الفيديوهات اللي جايين مميزين. وقول لي شنو قلتي في الفيديو الجاي. وكان معكم ميسان، تهلاو.